عصيت ربي فأملتني وتسترني رغم أني عنيت لأنك راضي غفور ودود رحيم بكل الورى والعبيد. أتيتك يا خالقي باكيا ودمع الأسى كل حين يزيد، فقد قلت في الله لا تقنطوا وإن تعفو عني فزايا مويل. سأترك يا رب ذنب مضى وأقبل نحو الرضا والنعيم، أحبك ربي وهذا رجاي بأنك تقبلني يا كريم، بأنك تقبلني يا كريم.